مفروض مسجد يعني موضع للصلاة، موضع للصلاة يعني الإنسان متجه إلى الله عز وجل، زين، يعني متجه للباري. لما يكون متجه للباري أي مكان يحقق هالمعنى صلي بي، لأنك أنت متجه إلى الله. النبي جمع المسلمين على هذا المعنى. أنا أتخطر سنة 60 جاي أصلي بالحرم النبوي الشريف، وكنت أجهر شوية بالقراءة، وياي زميل كان جاي إلى الحج كان يضحك هذا خلال صلاتي، أنا ما أعرف ليش يضحك. لما خلصت تنبهت وراي الصفوف، شفت 5 بدو مهتمين بي، 5 صفوف، وتبين يعاين ذولا ويبتسم. ما كدت أفرغ من الصلاة إجا ليهم واحد من ذولا الآمرين بالمعروف، لازم قال لهم تسويتوا ليش تصلون ورا هذا؟ مو هذا شيعي، ليش تصلون ورا؟ قوموا بالتعبير. الحقيقة علمني أنا، هذا هو علمني. أمسكته، أنا كنت لابس شفية، ما لابس هاي ملابسي، أمسكته منها، أنت تعال فاهم، أنت سمعتني أقرأ غير القرآن؟ قال لي لا. قلت له شفتني متجه لقبلة غير قبلة المسلمين؟ قال لي لا. قلت له شفت عندي منافي من منافيات الصلاة إذا تعرف المنافي؟ قال لي لا. قلت له الإعلاء بحلقك بعير، ليش تقول لهم تعالوا وخروا؟ ليش؟ ها؟ ليش فرق؟ أنا في مكان جمع رسول الله فيه المسلمين، أنت تدعو إلى تفرقة المسلمين ليش؟ جاي تقول لي تقرأ القرآن ومتجه لقبلة المسلمين وما عندي منافي من منافيات الصلاة، ليش تأمرهم بإعادة الصلاة؟ يا أخي المصيبة ذولا البلاء. تأمل هاللون هذا من الفكر، هذا لون من الفكر بلاء، هذا شرك، هاي جاهلية، جاهلية مقنعة باسم الإسلام. نبالي لون من العصبية المقنعة باسم الإسلام. في واقع الأمر الله عز وجل أراد تذويب الفوارق، أراد